زوينة بزاف، كتخلي في الوجه واحد la brillance اللي واعرة، وكذلك كتحيد الجلد الميت وكتخلي الوجه فيه واحد النعومه، كتحيد حتى الخلايا الميتة كيف ما كنقولوا. هاد الوصفة هذه مزيانه بزاف للبنات اللي كيبغيو يحيدوا الجلد الميت. كنستخدموا في هاد الوصفة معلقه ديال العسل وجوج معلقات تاع الشوفان. الشوفان يمكن لنا نستخدموا دقيق الشوفان اولا الشوفان مطحون. هاد الوصفة هذه راه زوينة بزاف، كنستخدمها كل اسبوع، كتولي هي الروتين تاعي في الاسابيع. كنستخدموا في هاد الوصفة كيف ما قلت لكم العسل والشوفان، كنغسلوا وجهنا مزيان ثم كنوضعوها على الوجه اللي خصو يكون نقي. كذلك فكنخليوها في الوجه من مده 10 دقائق حتى 15 دقيقة على ما تنشف. فاش تبان لكم نشفات يمكن لكم تحيدوها بالماء الفاتر. الماء الفاتر هو الماء تاع الحوانت، يمكن لكم تغليوه اولا ديروه اولا تشريوه وتغسلوا بهم الوجه تاعكم. هاد الوصفة راه مزيانه بزاف للبنات اللي الا بغيتو تستعملوها. الا عجبتكم هاد الوصفة ما تنساوش ديروا ليا like واشتراك للقناة ديالي باش يبقى يوصلكم الجديد، فعلوا الجرس.